الباصات التي تتم تشيل 12 راكب، وهي الآن تشيل أكثر من 35 راكب. يعني اليوم تصوير حي، تصوير حي جدا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لدينا عدد كبير جدا من العمال، العمالة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كم؟ 1 2 3 4 5 6. نظرا إلى العدد الكبير 10 11 12 13 ما شاء الله ما شاء الله، 14 15 ما شاء الله، 16 17 ما شاء الله، 18 19 20. حرك يا ولد حرك. 22 23 24 25. في اثنين هربوا من ورا، في اثنين نزلوا. 27 في اثنين من هناك. ايه 29 30 ايه 31. عد يا ولد عد، عد يا ولد البهايم عد. ايه 35 مع السواق 35 خلاص. كيف الا تصوير كذا هم داخلين على الكرنتين. سوي سواق سواق سواق. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.